إذا اغتسل للتبرد من انغمس في عين ونوى الوضوء ثم خرج، نقول هذا لا يجزي عن الوضوء، غير الترتيب، ترتيب واجب. فإذا خرج يتوضأ يعيد الوضوء، أو في نفسه وهو منغمس في العين يتوضأ ما في مانع، يبدأ بالمضمضة والاستنشاق ثم يغسل وجهه ويغسل يديه ثم بعد ذلك يمسح رأسه ورجلاه مغموستان في الماء كفى، فيجزي هذا. أهم شيء يرتب، إذا رتب ما في إشكال، هو في نفس العين أو في البحر أو في غير ذلك. أما إذا ما رتب لا يجزي.